شوفي لك ركز راسك، عم تشخر، صوتك كثير قوي. ايه وانت عم ترغلي مثل الحسون. ما هيك لك انا صوت شخيري ناعم، شوف هيك مو مثلك كثير قوية الشخرة. إذا مزعوجة فوتي نامي بغرفتك بالتخت، فوتي. لك بفوت أنا، بس مالي ضمنانة، بتلحقني بترجع بتفيقني، شو بستفيد؟ أنا ما بستفيد شيء. لا أنا مبسوط هون بتنوم. ليش؟ نكهتها غير شكل هون. طب روح نام بتختك، مو أريح لك؟ إيه هون بدي نام أنا، هي قيلولة شو نومة. طيب ماشي، رح اتفق أنا وياك اتفاق، أنا إذا فت على الأوضة ونمت لا تلحقني، بتلحقني شيء؟ لا لا أبدا، بس أنت فوتي فوتي، بدك تنامي ما تقومي، فوتي فوتي. فايتة، امسك على شواربك، بتلحقني؟ لا ما حالحقك، فوتي نامي بقى. أكيد.